سلام اخواتي، كيفكم؟ ان شاء الله يكون خير. معكم بسام توك وجيتكم فيديو جديد مثل العادة. like و share و comment حلو مثلكم، ويلا نبلش الفيديو. اخواتي رمضان كريم عليكم وعلى الجميع يا رب. مثل ما بتعرفوا هذا الفيديو راح نعلن فيه اسماء الرابحين من الفيديو الماضي، وراح اعمل مسابقة جديدة. بس صار في عندي شغله نوعا ما سيئه شوي، انه انا عم طالع هلا وبنزل على البرنامج اسماء الرابحين وهيك، فالكمبيوتر عندي حسك، ما بعرف اذا صايم اخي عليه الصيام مثل ما بيقولوا انه عاد خلص جحش ما عاد بده يشتغل، فطلع لي 4 اسماء ووقف الكمبيوتر. فما بعرف شو صابه، ممكن بده صيانة، ممكن الهورد تبعه وقف، ما بعرف. فانا هلا اكتفيت ب4 اسماء ان شاء الله، وبكره بكفي ان شاء الله باقي الاسماء لاشوف الكمبيوتر شو قصته. ممكن يكون مشتهي المشاوي وعم نعمل له مجدرة كل يوم، ما بعرف اذا هيك كان يعني. جاري. فان شاء الله اخواتي هلا راح اعلن 4 اسماء للرابحين باذن الله، وراح ناجل ال6 هدوكي لبكرة ان شاء الله. فقبل ما نبلش الاسماء اخواتي، في شغله صغيرة راح احكيها. هاي المبادرة اللي انا عملتها بقيمة 1000 دولار، هلا هي مبادرة خيرية مش مني، من شركة السفير، وانا سبق وحكيت بهالموضوع هذا انه هاي المبادرة من شركة اسمها شركة السفير للعقارات بجميع انحاء العالم، okay؟ فالمشكلة مش هون، المشكلة انه في ناس كثير عم تبعت لي على الخاص، عم تبعت لي على الانستا انه بس ربحني وانا ارملة عندي اولاد وشاب ما بيحسن يشتغل ومن هيك. فانا هون كثير عم بنزعج، لان هي المبادرة ما أنا مني، لو مني انا بساعدهم من عيني هاي قبل هاي، بس هن بالكمية الكبيرة، يعني مش 1 2 3 4، لا بالكميات، يعني بتحكوا من 50 60 و100 وفوق كلياتها. فهون اذا كنت بنك بخلص، واكيد اذا بدي اساعد ما راح اعطي اقل من 100 دولار. فهاي الشغلة مش بايدي اخواتي، الشغلة كلياتها بايد الشخص اللي دافع للمبادره. ان شاء الله هاي الشركة السفير اول مرة بتبادر معي، وان شاء الله على طول راح تبادل. ومثل ما وعدتكم هاي المسابقة اذا خلصت راح نبلش ان شاء الله مسابقة جديدة. طبعا كان اليوم بدي ابلش انا المسابقة الجديدة، بس المشكلة انه الكمبيوتر عندي وقف وما حسنت اعلن اسماء الرابحين التالي، صرنا نطلع 4 وبعد ضل 6. فما بدنا نفوت بالحيط، الناس ما تعرف اين هو فيديو المسابقة او اين هو فيديو الاسماء الرابحين. فانا اضطريت هلا نزل الفيديو هذا وطالع الاسماء الرابحين ال4، وبكره بنزل 6 اسماء وبعمل مسابقة جديدة. okay اخواتي، الاشخاص اللي عم تبعت لي على الخاص please لا تنزعجوا مني ولا تاخذوا موقف مني انه انا ما عم برد او انا ما عم ساعد او انا لا. انا وقت اللي بحكي عامل مبادرة على الانستا وقت اكيد انا بربح ناس على الانستا، اما وقت اللي بيكون عامل مبادرة على اليوتيوب والصاحب المبادرة مش انا، فهاي بدكم تعذروني منها اخواتي. okay انا راح ساعد كثير ناس باذن الله. قلت لكم من اول ما نشرت الفيديو ب20 رمضان لنهاية شهر رمضان المبارك حتى اول يوم العيد، هاي كلياتها فترة مسابقات. بس اليوم صار معي انه الكمبيوتر وقف، اضطريت اجل المسابقة لبكرة، لان بعدهم 6 اسماء الرابحين اللي ضلوا وبعمل مسابقة جديدة. okay وهي المسابقة الجديدة ممكن يكون مني وممكن يكون من شخص متبرع او من شركة او شيء على هوا. انا هلا بعثت الايميلات لشوف اي شركة بتوافق على الموضوع ده. هاي قصة الانستا وقصة هاي بتمنى تخف شوي، لان عن جد مش بايدي ومش مني. بتمنى الكل يتابعني انستا، لان انا كثير بعمل مبادرات خيرية باسمي. يعني انا وقت بيكون عامل مبادرة خيرية في اسمي، هاي بيكون عن جد بساعد نسبه محدودة. شو بك انت الضوء؟ بساعد نسبة محدودة من الناس، اما وقت بيكون مش من عن جد اعذروني لان مش بايدي. okay اخوات، هلا في مسابقة انا عاملة رمزية بقيمة 100 دولار، هي عاملة على قناة التيك توك. نشرت فيديو امبارح انه اللي بيكتب comment رح يربح معي 100 دولار. قد ما بتكتب كومنتات انا رح افتل الكومنتات واختار واحد، والواحد هو اللي رح يربح ان شاء الله 100 دولار. هاي المبادرة عاملة مني انا شخصيا. فبكرة بعلن اسماء الرابحين ال6، وهلا رح اعلن اسماء الرابحين ال4. ما فهمتوا هسه؟ المبادرة اللي عاملة أنا 1000 دولار ل10 أشخاص، okay؟ هلا رح أعلن 4 وبكرة رح أعلن 6 إن شاء الله. بكرة بعلن ال6 وبعلن عن مسابقة جديدة، شروطها بكرة بتعرفوها شو هي شروطها. على هوا الناس اللي بدها تتبرع، ممكن يكون ب1000، ممكن يكون ب2000، ممكن يكون ب5000 دولار، ممكن يكون تبني لكذا عائلة، ما بعرف. فبكرة ببين معي كل شيء. وبتمنى من الأشخاص، لأن هلا وقت اللي فتل الكمبيوتر طلعوا ناس عندي ربحانين وما مشتركين على قناة اليوتيوب، فبدكم تنتبهوا لهالموضوع هذا اخواتي. غيرت الناس الربحانه، غيرت بنتين لان اثنين منهم متابعيني، يعني وقت الكمبيوتر اختارهم هن متفاعلين ومشيرين وكاتبين كومنتات وفايتين على الفيديو كذا مرة، بس منهم متابعيني، فهاي ادت لخسارتهم. هلا انا ما بدي اذكر الاسم مين مشان ما ينزعج، فبتمنى كل شخص بفوت على قناتي يعطي اشتراك، لان في عندك نسبه من الربح. كثير كبيرة. هاي واحد. اثنين، بتخسر شيء بهالوجه الحلو، يعني بدك احلى من هيك وجه مثلا؟ اكيد لا. Oh, hell no! فبتمنى كل شخص يفوت على قناتي يتاكد من، لا الضوء عن جد سكران. فبتمنى كل شخص بفوت على قناتي يكون مشترك ومفعل زر الجرس، okay؟ وتاكد اذا مشترك على اليوتيوب وعلى الانستا وعلى التيك توك، كلياتهم نفس الاسم بسام توك، okay اخواتي؟ احسن ما خليك تسكر نفس الضوء اللي عندك من الاخر. وهلا اخواتي راح اعلن اسماء الرابحين ان شاء الله، مثل ما قلت لكم راح اعلن 4، وبكره ان شاء الله راح اعلن ال6 اللي ضلوا، بيكونوا 10 من مسابقة المبادرة اللي طلعت من شركة السفير للعقارات. نشوف اول شيء المتسابق الاول. المتسابق الاول امير، حبيبي يا امير الف مبروك، ربحت معنا $100. امير ما بعرف منين انت يا امير، من الشام، من حمص، من لبنان، من تركيا، على كل الاحوال من اين ما كنت تكون الف مبروك لك، الكنت صايم والكنت مفطر، روح جخ. امير ينعاد عليكم وعلى الجميع يا رب، والله يعوض عليك حبيبي، الله يسلمك حبيب قلبي. امير الف مبروك يا قلبي، ان شاء الله بتصرفها بالهنا. هاي اول شخص امير، مشترك ومشير، واهم شيء الاشتراك عندي، ومشير وكاتب كومنتات كتير. طبعا انا هون الكومنتات انا بعمل لهم تصفية للكومنتات، بشوف عدد اعداد الكومنتات انا، وبعمل تصفية للكومنتات على هوا الكومنتات اللي عندي، على هوا الكومنتات اللي عندي انا بعمل تصفية، ممكن اعملها 1%، ممكن اعملها 2% على هوا الكومنتات الضخمة. اذا مكررات الاسماء كتير انا بعملها 5 او 6%. الضوء روح فطير احسن لك. okay، فانا بعملها تصفية للكومنتات على هوا الكمية اللي عندي، ممكن ما اعملها خالص اذا ما كان عندي عدد كبير من متكرر، وممكن اعملها 2 او 3%. هاي هلا عملت انا 2% لان ما عندي كتير متكررات. okay، فيا امير الف مبروك $100. بدك تحكينا على انستا، انت بتعرف بالفيديوهات الماضية شو المطلوب منك مشان تتواصل مع الانستا، تبعت ال comment اللي معلقه على القناة تبعي وتبعت لي على الانستا، انا ببعت لك كود، وهي الشغلة محلولة، مجرد ما شفت اسم صور لي الشاشة عندك وابعت لي اياه على الانستا وانا راح رد عليك فورا ان شاء الله، وتوصلك ال $100 باي دولة في العالم. منال عموري، منال عموري الف مبروك منال عموري، وان شاء الله بتصرف فيها بالهنا. الله يحفظك ويرزقك ويرزق الجميع يا رب، كل الحب والاحترام لك، الله يسلمك يا منال عموري، ان شاء الله بتصرف فيها بالهنا. منال عموري انا بظن من سوريا، بظن. الف مبروك منال، مثل العادة كمان screenshot للتعليق تبعك وبتبعتي لي على انستا، وبتكتبي لي اسمك الثلاثي، اذا ما كان عندك هوية اسم بيك اسم خيك، المهم مشان يتم التحويل ان شاء الله من اسمي لاسمك. $100 تخدم شواربك مثل ما بيقولوا اخواتنا اللبنانيين. راما، راما شو ما بعرف، بس المهم راما، الف مبروك يا راما، الرابحة رقم 3، 3، الرابحة رقم 3 راما، الف مبروك وان شاء الله بتصرفيها بالهنا كمان $100. كن مع الله يكن معك، تذكر الله في اليسر يكون معك في العسر. الله، لا عن جد درس شريعة منال، منال لا راما sorry، عن جد درس شريعة يا خيي. شو باك انت يا خيي؟ ولو خيي روح فطير نشوف ريقي. راما الف مبروك، ان شاء الله بتصرفيها بالهنا كالعادة، screenshot وعلى الانستا دغري. اكيد متابعتيني انستا، يعني لو مانك متابعتيني انستا كان ما اختارك الكمبيوتر، okay؟ هو راح يختار الكمبيوتر بس انا بعرف اذا كنت متابعتيني ولا لا. راما الف مبروك، ان شاء الله بتصرفيها بالهنا. هلا انا ليش قاعد اعوج؟ ما بعرف، المهم عم بعمله على السريع قبل الافطار. الرابحة رقم 4، okay، فاطمة، الف مبروك يا فاطمة، وان شاء الله بتصرفيها بالهنا كمان. فاطمة ما بعرف منين هي محافظات، ما بعرف، يعني المفروض انتم تكتبوا اسماءكم، مثلا فاطمة سوريا، فاطمة لبنان، فاطمة الجزائر، فاطمة الاردن، ما بعرف، مشان انا اعرف وين رايحة الجائزة، ضروري اعرف انا بس وقت تتواصلوا معي مثلا، مشان يكون هون عندنا فرحه. من اي دولة عربية اكيد انا كثير بحب ساعد اكثر الدول اللي حوالينا، okay؟ فيعني المفروض انه اشارة بس، لبنان، سوريا، جوردن مثلا يعني. الله يوفقك ويرزقك ويا رب توصل المليون مشترك، تستاهل كل خير. الله يسلمك يا فاطمة، ان شاء الله بتصرفيها بالهنا $100 بتخدم شوية بيك مثل ما بيقولوا اخواتنا اللبنانيين. وهي بيكون خلص الفيديو اخواتي، مثل ما قلت لكم بكره الله يسر راح انشر الفيديو 6 الاسماء الرابحين، وراح اعمل مسابقة جديدة، ممكن احتمال يكون فوق $3000، okay؟ لان قرب العيد، كل ما قرب العيد كل ما بتربح. فانطروني بكره ان شاء الله. اي حدا عنده اي سؤال اي استفسار يحكيني، تابعني يوتيوب، تابعني تيك توك، تابعني انستا. كان معكم بسام توك، بحبكم كثير من ابن سوريا. رمضان كريم على الجميع.